Alors bonsoir tout le monde et j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum sur la chaîne de Nabil Desbois. Donc aujourd'hui on essaye de traiter l'exercice 3 de l'examen de recherche opérationnelle, la session ordinaire. Donc شنو l'idée اللي عندنا في هذا l'exercice يعني une entreprise fabrique deux produits P1 et P2. La réalisation de ces produits nécessite trois ressources. Donc عندنا la production de deux produits à partir de trois ressources. Il y a R1, R2 et R3. Donc le tableau ci-dessous, شنو قلنا فيه les besoins en ressources nécessaires à la réalisation de chaque produit, la disponibilité des ressources ainsi que le profit de l'entreprise pour la réalisation pour chacun de ces produits sont donnés dans le tableau. يعني في الطابلو عندي كل شيء. عندي la capacité de ressources, c'est-à-dire les contraintes, عندي les besoins, عندي les ressources, عندي la marge unitaire ديال كل وحده اللي هي 40 وهذا واحد لو كا اكسبسيونيل اللي ديجا تريتا معكم le prof. Donc il faut le prendre en considération. Donc هذا الطابلو هذا دونك الجيست خصنا ترانسفورمي ولا فورم كانونيك ولا فورم ستاندار اللي عندنا. دونك ملي غادي نديرو ليه لا ترانسفورماسيون غادي نحصلو على هاد نحصلو على ماكسيمايزاسيون ديال زد مادام كندويو على البروفي كتساوي 40 اكس 1 زائد 40 اكس 2 زائد 0 اكس 3 زائد 0 اكس 4 زائد 0 اكس 5 سو لا كونترانت ديال اكس 1 2 اكس 1 زائد اكس 2 انفيريور ايكال 140 اكس 1 زائد اكس 2 انفيريور ايكال 80 و x1 زائد 3 x2 inférieur égal à 180. Donc ما نساوش la contrainte de la non négativité, c'est-à-dire x1 et x2 supérieur ou égal à 0. هذه la forme canonique. Concernant la forme standard يعني les inégalités خصنا نحيدهم وندخلوا les variables d'écart ولا les variables de base. يعني شنو غتولي عندي 2 x1 زائد x2 زائد x3 كتساوي 140 x1 زائد x2 زائد x4 كتساوي 80 و x1 زائد 3 x2 زائد x5 كتساوي 180 وغادي ناخذوا ان كونسيديراسيون لا كونترانت الثالثه وخصنا نعقلوا عليها. دونك ندوزو لي كيسيون دابا. لي كيسيون شنو عندي كيسيون 17 لا فونكسيون اوبجيكتيف سو لا فورم كانونيك. شوفوا شنو قالوا لنا هنا لا فورم كانونيك كوم ماكس ديال 40 اكس 1 زائد 40 اكس 2 صحيحه والديجا هي صحيحه. علاش حيت زدنا 0 اكس 3 هي اللي كتبت ديجا. دونك لي ريبونس هما ا و دي. لا كيسيون 18 لا كونترانت دو لا ريسورس 3 سو لا فورم ستاندار. شوف في هاد لوكا شنو قالوا لك لا فورم ستاندار يعني خاصها تكون عندي ليغاليتي. لا ريبونس اللي فيها ليغاليتي هي لا ريبونس سي 1 اكس 1 زائد 3 اكس 2 كتساوي ولكن ما مداخلينش لي فاريابل. راه با فورسيمون اكس 1 زائد 3 اكس 2 كتساوي 180. دوك خصو يدخلوا لنا لي فاريابل يدخلوا لنا اكس 5 جو كخوا اكس 5 وخصها تكون حتى اكس 4 ولا اكس 3 على حسب لا كونترانت. مادام عندنا الثالثه خصنا نهضروا على اكس 5. دونك لا ريبونس هي او c'est-à-dire aucun réponse ni juste. كوشي لا بون ريبونس عندي 0.60 اي 80 0 سون دو سوليسيون ادميسيبل. باش تكون واحد لا سوليسيون ادميسيبل يعني خصها تريسبكتي ليا لي كونترانت وحنايا عندنا بان 0.60 ريسبكتات لنا لي كونترانت. باغ كونتر 80 0 ما ريسبكتاش لنا لي كونترانت. فوالا دونك نحاولوا نفيريفيو هاد لا ريبونس الاولى اللي كاينه. دونك شنو عندي 60 0 0 في جوج في 0 0 60 يعني صغر من 100 60 صغر من 140. لا كونترانت الثانيه 0 زائد 60 في 61 صغر من 80. لا كونترانت الثالثه 0 زائد 60 في 3 هي 180 كتساوي دونك راها فيريفي. دونك 60 تيجي 0.60 هي واحد لا سوليسيون اللي هي ادميسيبل. دونك 80 0 80 في جوج 160 صغر كبر من 140 دونك ماشي سوليسيون ادميسيبل. من هنا دونك انا شنو لقيت بان هذه 60 20 سيتيون سوليسيون ادميسيبل لي اوبتيمال. لقيت بان 60 20 و 30 50 سون دو سوليسيون اوبتيمال ولقيت سيتيون سوليسيون ادميسيبل. الا عوضت ان في لي كونترانت غتبان لي بانها كتحترمهم كاملين دونك حتى هي راها سوليسيون ادميسيبل. هنا 30 50 هي سوليسيون اوبتيمال مي هاد اللي النفي اللي عندي هنا مي با ادميسيبل هي اللي خلاتنا ما نكونشيو السي. كون ما كانش مي سوليسيون اوبتيمال اي ادميسيبل كنا غنكونشيو السي. كيسيون 20 شنو فيه قلنا بان هاد لو بروغرام اللي ادمي دو سوليسيون اوبتيمال اللي هي شكون اللي هما 30 50 30 50 والاخرى هي 60 20. دونك لا ريبونس سي هي اللي صحيحه. ناخذ كيسيون 21 ملي كنعوض هاد لي كونترانت هادو اللي عندي هاد لي لا كومبينيزون اللي عندي في لي كونترانت الا كانت كيساويو ليا لي كونترانت
مثلا كتساوي الاولى 140 80 والاخرى 180 تنقولوا il épuisera la totalité les ressources ولا toutes les ressources disponibles. sinon غتقولوا il n'épuisera pas la totalité de ressources disponibles وهي اللي عندنا في هذا لو كا. دونك لا ريبونس بي صحيحه ولا ريبونس دي صحيحه ولا ريبونس او صحيحه. منين جبت انا بان لا ريبونس دي او صحيحه؟ دونك غادي نحاولوا نمونطريو كاع هادشي اللي قلنا قبيله دو سوليسيون كدا بلا ميثود غرافيك. دونك لا ميثود غرافيك شنو عطاتنا؟ حاولت نخرجها بلا ميثود غرافيك، عطاتني بان هاد الشكل هذا. حاولت نرسم دي 1 اللي هي لا كونترانت الاولى والدي 2 والدي 3. دونك ملي رسمت لي كونترانت بثلاثه في بالطريقه العاديه، يعني دي 1 عطيتها جوج نقاط، يعني من نقطتين يمر مستقيم. عطيتها 0 تنعطي الاكس 1 0 كنجبد اكس 2، تنعطي الاكس 2 0 كنجبد اكس 1. دونك هادو هي دي 1. دونك هادو بجوج غادي يعطيوني دي 1، هادو بجوج غيعطيوني دي 2، وهاد النقاط بجوج غيعطيوني دي 3. رسمتهم هنايا عطاتني هاد لازون. هاد لازون عطاتني بالنقطه دي 2 اللي كنت عطيتها السميه ديال دي 2 عطاتني هي هنا، عطاتني النقطه اف وعطاتني النقطه او وعطاتني النقطه دي سي او. هاد لي بوين اللي عندي لي بوين اكستريم ولا لي بوين اللي كي سو ليميت لا زون دي سوليسيون ادميسيبل. جيت وانا نحطهم هنا. بعدا اول حاجه جبت اف و او. منين جبت اف قلت لها هي التقاطع ديال دي 1 دي 2 جبتها من هنايا. درت دي 1 موان دي 2 غتعطي اكس 2 غتمشي مع اكس 2، ولكن جوج ناقص واحد غتعطينا اكس 1 كتساوي 140 ناقص 80 اللي هي 60. دونك من هنا غنجبد بان اكس 1 كتساوي 60 وعوضت في وحده. الا عطيت اكس 1 60 اكس 2 غتساوي 60 80 ناقص 60 هي اكس 2 كتساوي 20. هي اللي جيت اللي عندي هنا 60 20. ونفس الحاله درت مع او، ولكن او هي التقاطع ديالاش ديال دي 1 دو او هي التقاطع ديال دي 3 اي دي 2 اللي هما بدنا جبت لي كومبوزون ديالها. ها هي التقاطع ديال دي 2 اي دي 3 جبت لي كومبوزون ديالها وجيت وحطيتهم هنايا. فاش حطيت حسبت زد ماكس، يعني كل بوين غنشوفوا زد ديالها شحال، والبوين اللي عندها زد كبيره هي البوين اوبتيمال. فاش حسبت كنصيب بان او اف بجوج كيعطيوني زد ايكيليبري، يعني بجوج 3200 3200 سي نورمال. يعني مادام قلنا دو سوليسيون اوبتيمال هما هادو هما او و اف 30 50 و 60 20. دونك مادام هم سوليسيون اوبتيمال خصني نورمالمون نعوضهم في زد. خصني نعوضهم هنايا ونشوف واش il puisse لا توتاليتي دو ريسورس ولا لا. شنو قلنا على لي سوليسيون؟ كاينه او اللي هي 30 50 وكاينه اف اللي هي 60 20. الا جيت تعوضت ب او كاينه ار 1 ار 2 وكاينه ار 3. الا عوضت بها شحال قلنا عندنا 30 50 ياك. الا عوضت هنا 30 في جوج 60 زائد 50 شحال غتعطيني 110 الي انفيريور 140. دونك هنا 110 صغر من 140، يعني استعملت غير 110 من ار 1، يعني خلات لينا 30 شيطه. الا بالنسبه للجهه الثانيه يعني هنا عندنا 50 زائد 30 80. دونك 80 كتساوي لنا 80، يعني الي بويسخا لا توتاليتي بالنسبه لي ريسورس الثاني. بالنسبه للثالثه شنو عطاتني؟ قلنا 50 30 50. الا ضربنا في 3 في 50 150، الا زدنا على 30 هي 180 كتساوي ليا 180. دونك في هاد لو كا او il épuisera la totalité concernant R2 et R3 وخلات لينا 31 بالنسبه ل R1. وهذا الشيء هو اللي عندي في لا ريبونس. قلنا بان لي سوليسيون قلنا بان هاد لي سوليسيون لي سرا اون ستوك 30 يونيتي بور R1 هي اللي صلنا و 0 بور لو ريست. فوالا دونك لا ريبونس دي صحيحه. اجي نفيريفيو دابا بالنسبه لاف كونسيرنون اف. شنو عندي في اف عندي هي 60 20. الا عوضتها بالنسبه لار 1 ار 2 ار 3 بالنسبه لار 1 شحال عندي 60 في جوج 120 زائد 20 هي 140. دونك ار 1 كتساوى بالنسبه للثانيه عندي 60 زائد 20 كتساوي ليا 80 كتساوي ليا 80 كتساوي 80 نيت. وبالنسبه للثالثه عندك 60 في 61 زائد 20 في 3 هي 60 زائد 60 غادي تساوي ليا، يعني عندي 60 زائد 20 في 3 كتساوي 120 صغر من 180. يعني شحال خدمنا حنا غير ب 120. دونك شحال خلات لينا هذه؟ خلات لنا 60، ولكن ار 1 و ار 2 استعملاتهم كاملين. وهذه هي لا ريبونس
E قلنا اللي سخا 60 بالنسبه ل R3 اي 0 بور لو ريست دي ريسورس. وهنا كنكونوا سالينا التمرين اي جيسبر يكون شويه كومبريهنسيبل ويكون حتى ليزيبل بالنسبه لكاليتي د فيديو. دونك هادو هما لي ريبونس اللي كاينين. انا حاولت نحطهم هنايا في التالي ديال الفيديو باش الناس اللي ما تبعوش ولا ما سمعوش شي اكزرسيس ما سمعوش شي سؤال تبان لهم لا سوليوشن هنا. اي بون كوراج.